قلبي شو. يلا ها. Bonsoir monsieur. اهلا وسهلا مسيو. بصراحة أنا جاي لعندك مخصوص لأعرض عليك موسوعة من 12 جزء، هي الوضعيات الجنسية لحياة جنسية ممتعة، سعرها بس 400 دولار، بس ما تنقص، فيك تقسطها على 24 شهر على رياحتك. ايه بس أول شيء أهلا وسهلا فيك. ميرسي. وبدك للصراحة يعني أنا بيتي مليان كله موسوعات وراح ياكلهم العد. ها؟ وللصراحة أكثر إنه أنا ليش بدي أدفع حق هيدي الموسوعة طالما فيي فوت على الإنترنت شوفها وشوف غيرها ببلاش. Non monsieur، شفتوا كيف تسموا لي بدني دغري؟ ما بتسمعوا للآخر. مسيو، نحن فرق كتير كبير بيننا وبين الإنترنت. مسيو، نحن إذا أنت اشتريت مني هيدي الموسوعة الوضعيات الجنسية لحياة جنسية ممتعة، رح أقدم لك دروس تطبيقية وببلاش. دروس تطبيقية ببلاش؟ يا أهلا وسهلا فيكي. يا تفضل تفضل، أهلا وسهلا فيكي، تفضلي أهلا من وين وسهلا. بتحب نبلش مسيو؟ للجلدي للجلدي. تفضلي. كتير سلبي شو.